السلام عليكم عزيزاتي. اليوم غتشوفوا معايا طريقه جد مبسطه بالنسبه للمبتدئات في اعداد الفقاص المغربي باشياء بسيطه جدا. غادي نخرجوا العدد ديال النافع، زنجلان، اللوز، كاوكاو. غنديروا اشياء بسيطه كما قلت لكم. نبداو على بركه الله. عندي هنايا الدقيق الفرص الحرش، هذا بما يسمى عندنا بالحبيبه. اللي بغى يدير رطب كيجي به افضل، ولكن انا كنحاول نبعد على الفرص. عندي هنا 2 خمارات حمرين، كاس ديال العنبه الزيت، نصف نسكافيه، كاس ديال السكر سنيده، 3 ديال البيضات، وواحد 2 دراهم تقريبا ديال الشوكولا فيرميسيل. وما نساوش قشور حامضه وحده. اللي بغى يدير قشور ديال الليمون يديرهم، فانا كنعطيكم اختيارات. اللي بغى يدير كذلك الزهر يدير، واللي بغى يدير خناشة الزهر يديرها، اللي بغى يدير فانيا كذلك كيجيو هادو. يعني اختلاف في الاذواق، ولكن كيعطي واحد المذاق رائع للفقاص. كنخرجوا على ديك العاده ديال اللي موالفين بها دائما، زنجلان واللوز وكاوكاو. ندوي على بركه الله. كنديروا البيض هو الاول مع السكر والزيت بما داب لي السكر، ومن بعد كنتبعوهم اشياء اخرى المتبقيه. العبار ديالنا دائما هو الكاس ديال العنبه، زيت نباتيه كذلك، وما نساوش قشور حامضه وحده. بالنسبه للقهوه وشوكولا فيرميسيل هادوك حتى الاخر، وبالاخص الشوكولات انا بغيت حتى الاخر باش يبقى ليا واقف. من بعد ما طربنا السكر مع الزيت والبيض، ان شاء الله غنضيف 2 خمارات حمرين، كذلك نصف نسكافيه وحده، ودقيق بالتدريج. الدقيق ما كنديروش دفعه واحده، فكنوزعوه بالتدريج على حساب الطحين. كاين اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش. صافي كنطربوا هذا ان شاء الله بحول الله نديروه يتخلط مع بعضه، وإلا خصنا الطحين كنزيدوه. كما قلت لكم راه كل واحد، والطحين بالاخص الا درتو رطب يعني راه خصكم تزيدوا واحد الكميه اكثر من هذه. صافي ها هو تخلط ليا العجين ديالي. دابا ان شاء الله بحول الله غادي نضيف له شوكولا فيرميسيل. ما غاديش ندورها بزاف، هاد العجينه ما ندورهاش بزاف باش ما يسخنش الشوكولاط ويذوب. انا بغيتو يبقى واقف ليا هكاك حبيبات. كما كتشوفوا معايا ها هو الشوكولا ديالي توزع ليا على جميع العجين وبقى واقف. انا بغيتو يبقى هكا. دابا ان شاء الله بحول الله غادي نديرو على شكل حرابيل او عصي، ونرجع لكم ان شاء الله بحول الله. ها هو من بعد ما درت له على شكل عصي، درتو في انيه مدهونه بالزيت، ودرت ليه بيضه مخلطه مع الشوكولاط المر باش تحيدوا ديك الزفوره ديال البيض، ودهنت به الفقاص ديالنا ان شاء الله بحول الله. كيعطيه واحد الضوغي رائعه زوينه بزاف. صافي غندير له الزقزاق بالفرشيطه ونخلطه بنص طيبه. ومن بعد ما يبرد ليا الفقاص غادي نقطعو على شكل اعمده صغيره، يعني بطريقه ديال الفقاص ديالنا المعتاده. ها هو الفقاص ديالي منين طاب نص طيبه قطعته، يعني خليت واحد المده حتى برد وقطعته ودرتو عاوتاني تحمر. ها هو جي غزال. كذلك داك البيض اللي شاط ليا مع الشوكولاط ما لحتوش، درت قرص كذلك قريشلات. ها هما جاو زوينين لوين تبارك الله. كيفاش كيخرج فيهم، ما كايناش ديك نسكافي فيهم، كاين غير الشوكولاط المر وبيضه. كيعطي واحد لاضوغي رائعه وبالصحه والراحه. نتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لهذا القرص راه ما فيهش البيض، عجين عادي بالزنجلان والنافع.